السلام عليكم ومرحبا بكم في la chaîne نونوبل. غادي نديرو اليوم واحد الوصفة زوينة بزاف ديال les cupcakes، كيجيو هشاشين ورطبين، ما كيجيوش ناشفين. وصفه ناجحة 100%. هذه الوصفة ديال رائعة امل مزرياحي، القناة ديالها سميتها امل مزرياحي، وعندها وصفه زوينة زوينة جربتها وعجباتني. انا ديما كيعجبوني les cupcakes ما يكونوش ناشفين ويكونوا طريين، وجربت الوصفة ديالها وعجبتني بزاف. كنهدي لها هذه الوصفة هذه وغادي نجربها معكم، وكنقول لها بان عندها قناة رائعة، ما تنساوش تمشيو تشوفوا القناة ديالها سميتها امل مزرياحي، كدير داكشي غزال تبارك الله. غادي نحتاج هنايا عندي واحد 180 غرام ديال الطحين، الخميره الحلوة، غادي ندير معلقه وربع. دابا غادي نزيد الملحة، واحد القبيصه ديال الملحة، غادي ندير شوية ديال البيكربونات، هادشي بزاف هكذايا، ربع معلقه. غادي ندير السكر، عندي 160 غرام ديال السكر. هاد الزلافه هادي ندير الحليب، الزيت. الحليب عندي 125 مليلتر ديال الحليب، عندي 125 مليلتر ديال الزيت. وجوج بيضات. نديرو شي شوية ديال الفاني ومعلقة صغيرة ديال الخل. هنا من بعد ما خلطنا هاد السوائل كلهم، دابا غادي نزيدوهم على الخليط الاول. خلطو غير بشوية باش ما يتكور ليناش. كنخلطو بحال هكا واحد شوية بلا ما نكثرو التخلاط، غير يتخلطوا العناصر مزيان. صافي بارك عليه. وغادي نديرو دابا في les moules ديالي. غادي نستعمل اليوم واحد les moules صغارين على les cups العاديين، حيت غادي نديهم للمدرسة ديال بنتي وخصهم غير les cupcakes صغيورين، وهاد les cupcakes صغيورين هما صغارين بزاف على ال moule اللي عندي، يعني غير غنحطهم. وبما انني ما صغيورين ما غنعمرهمش بزاف، يعني ما نخافش عليهم يعواجوا. غادي ندير غير واحد شوية وبعد ملي غيتنفخوا يعطيوني كاب كيك صغيور. نتوما ممكن ديروهم في les moules العاديين ديال les cupcakes الا بغيتو. انا عندي هنايا شي كدا 30 وحده تقريبا. كنعمرهم بحال هكذا كما كتشوفوا، كندير فيهم تقريبا معلقه كبيرة وحده، غادي يجيو صغيورين غير des mini cupcakes، وغادي ندخلهم يطيبوا على تقريبا 180 درجه، غير يطيبوا ويتنفخوا، يلاه يبداو يصفروا نحيدهم، ما نخليهمش يتحمروا بزاف باش ما ينشفوش ويجيو ناشفين ويبقاو طريين. منين كيوجدوا كيجيو على هذا الشكل هذا، جاو صغيورين ومزيونين. والوصفه كما قلت لكم عجبتني بزاف، ناجحة، جربتها من عند الاخت امل مزرياحي. ما تنساوش تشوفوا القناة ديالها، قناة زوينة ورائعة، غادي تعجبكم بزاف بزاف. عندنا داكشي متقون وزوين. ما عنديش الوقت باش نصور لكم كيفاش درت الشونتيي، حيت عمرتها درتهم بالليل، والليل ما كانش عندي الاضاءة مزيان. ان شاء الله في وصفه جاية غادي ندير لكم بزاف ديال ال topping باش نزينوهم، وغا عندي في الوصفات قديمة بزاف ديال زعما ديال les crèmes اللي درت لكم اللي يمكن تزينوا بهم. انا غنخلي لكم في الرابط وحده ولا بزاف منهم اللي الكريمات اللي صاوبت لكم باش ترجعوا ليهم. وما تنساوش الى عجبتكم la vidéo ديما خليوا لي like باش تشجعوني، وبسلام عليكم.